شويه مكرونه بني بشويه صوص عجب العجب، زيت زيتون الاول، هنقول لكم مقاديرها. الزيت بقى ورن، ولع ولع ولع. ادي البصلايه اهي، اوعى يا صلاه النبي يا صلاه النبي. وادي التوم بتاعها، مكعب مرق. دي المكرونه بتاعتنا البني، توم، زيت زيتون، بصل، زعتر، بصوا بقى هنعمل حركة بتاع الطباخين كده كده يعني. ده منت، نعناع او ريحان، زيتون، الوان اخضر واسود، قرن الفلفل اهم كده، مش عايزه ما تحطيش، انت مش عايزه ما تحطيش، محدش يفرض عليك حاجه انت مش عايزاها. ماشي، ادي بقى لحمه بتلو تستوي على الهوا، يعني سنه صغيره عشان ايه ما نزعلش. عندي زيتون وعندي جبنه كده، حبه فلفل اخضر، وادي المكرونه بتاعتي، وادي الدقه بتاعتي. اهم حاجه الدقه دي، الزيتون مع النعناع مع الريحان مع اللحمه بتلو مع الطماطم، حكايه حكايه حكايه. مش عايز صلصه كتير، انا ماليش في الصلصه،